جولة بمدينة طنجة، كنبحثوا على الكلاب في الشارع اللي كنتلقاوها كنعطيو ياكلو. كنعملوا حملة تمشيطية في جميع الشوارع، تقريبا الشوارع الرئيسية كندوزو فيها كنتلقاو الحيوانات كنوقفو نعطيوهم ياكلو. هذا هو الروتين اليومي ديالنا اللي مع هاد الحيوانات الأليفة مساكن.